أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولمن خاف مقام ربه جنتان ولمن خيف مقام ربه فبأي بسم الله الرحمن الرحيم ولمن خاف مقام ربه बाहर सही में पीछे अंदर आ जाए, माहौल ख़राब ना करें। बहुत अच्छे बच्चे, बहुत प्यारे बच्चे, शाबाश। कुरान के लिए अंदर आ जाए। यहाँ कुरान के लिए आए हो अल्लाह के घर में, तो कुरान के लिए अंदर आ जाए। सेम इधर बरामदे में मेरी नजर जा रही है, चाहे आप स्पून के पीछे भी छुप जाए, स्पून के अंदर से भी मुझे नजर आ जाए।
فبأي آلاء ربكما تكذبان ما شاء الله سبحان الله فيهما عينان تجريان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهما من كل فبأي آلاء ربكما تكذبان بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها النبي جاهد الكفار والمنافقين يا ضرب الله مثلا للذين كفروا امرأة نوح وامرأة كانتا تحت عبدين من عبادنا صالحين فخانتاهما فلم يغنيا عنهما من الله شيئا وقيل ادخلا وقيل ادخلا النار مع الداخلين وضرب الله
وضرب الله مثلا للذين آمنوا امرأة فرعون إذ قالت رب ابن لي عندك بيتا في الجنة ونجني ومريم ابنة التي أحصنت فرجها فنفخنا فيه من روحنا ومريم ابنة التي أحصنت فرجها فنفخنا فيه من روحنا وصدقت بكلمات ربها وكتابه
الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور الذي خلق سبع ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فارجع البصر هل ترى من بسم الله الرحمن